انت اسير سابق عن جبهة ديال البوليساريو. كانوا دايرين النكاح بحال العبد. وانا راه كيعرفوني كاع القيادة ديال البوليزاريو، نتمنى يشاهدوني وراه كيتبعوني. راك تعرفني، بويا يعرف بوك، خالتي تعرف خالتك، ها عمتي تعرف عمتك، ها اتكلم انا الله بشرع معاك. ما عمري ننسى النهار اللي تأثرت فيه وتشديت فيه اسير. ما خايف ما مخلوع؟ لا ما نخافش، معروفين المغاربة، الرجولة ديال المغاربة، راه حنا اللي علمنا الجزائريين الرجولة باش يترجلوا وباش داروا الاستقلال ديالهم. وتبليسيت بثلاثة ديال الرصاصات اللي الان كنهضر معكم في الاستوديو وهما في الجسم ديالي. اصبت كذا وتاني. première balle تدخل لي بين الضلوع، deuxième balle غادي تقبض لي la cuisse ديالي، troisième balle غادي تقبض لي la jambe ديالي هنايا، وهادو كلهم دخلوا للحم ديالي وما خرجوش. مازالين. علاش ما خرجوش؟ ها؟ الممرضة عسكرية قبضت الملف كتقراه وغادية لعند الطبيب، دخلت في الزاج خاطر كتشوف les balles فين محطوطين والسيد مازال حي. انت طبيب. يحيد لي الجاكيت ديال ال treillis، وهما الجزائريين كيموتوا على ال treillis ديال المغاربة. اييه. حيدوه للاسرى، كيخليو الاسير عريان وكيحيدوا له داك ال treillis اللي لابسو وكيتصبن وكيلبسوه هما. صعب لي يا ويلي، صعب لي يا ويلي، مونت عام توكلها له في نهار. قال لي المستوى الثقافي ديالك، قلت له انا ما عمري قريت. وقال لي وشنو كدير في المغرب؟ قلت له كنت نسرح الغلم. اسير بحال العبد، طويلي راسي يديروا بين ركابه ويضربوني بهاد المرافق الكلاوي. الضربة الاولى الجوجه كيقطعوا فيا ال réseau، كرفصونا، مرمدونا، عذبونا، وتموا باطل يراينوك وهما يراينوك الين حقرت راسك. راه كنا كنتقاسوا بالقرطاس ماشي بالطوماطيش ولا بالبصله. جاي يغتصب لك البلاد ديالك. حنا كنا كندافعوا بشرف على بلادنا، ما كناش المغرب ما كيتعداش. البلاد ويلي من اسرائيل لابس المسلمين، سراق فرش ووضوعين فرش ووضعهم فرش، ولا فيها قاضي ولا فيها مسلم ولا ملاك ويس من السراق يحرق كل بلد. دوزت 20 عام ديال السجن. انت باقي فرخ. وانا باقي فرخ. سن العافية، سن العافية اللي البيت الثاي، للبيت الثاي، الجمع الخاي. دار الرئيس الله اكبر، الله اكبر.